الإمام الصادق عليه السلام يقول: جهل شيعتنا أشد علينا من سيوف أعدائنا. في راس البيشة كل يوم جاي نشوف حركات وكلام غير لائق، جاي يسوي استهزاء وسخرية للشعيرة الحسينية. اليوم هواي نماذج طلعت لنا تريد تخرب الشعائر الحسينية، مثل هاي ومثل هاي ومثل هاي. والله العظيم إذا ما رايح تواسي صاحب الزمان ومولاتنا الزهرة، حبيبي لا تروح، تروح أنت تمنطق راسك بالطين وتلعب وكذا وكذا. عمي ما يصير، يا بعد عمري أنت، فدوة أروح لك. واليوم أكثر الناس في مجتمعنا راح تقول ذولي جماعة الشور. والله العظيم الأغلبية مو من جماعة الشور. أنا من بعض الناس اللي رحت من راس البيشة، بس ما منطقت راسي بالطين وأذب زروق وكذا وهاي السوالف الحركات الغير لائقة بالشعيرة الحسينية. هذه الأشياء جاي يسوونها والله العظيم غلط، جاي العالم والدول كلها جاي تضحك علينا. فدوة أروح لعيونك أنت. وعندنا بعض الشباب خربتها كلش ومسختها كلش من الأخير. والله العظيم وأنا مسؤول على كلامي، بعض الشباب مو الكل، بعض الشباب رايحة للونسة، ما رايحة توازي صاحب الزمان والسيدة الزهراء عليها ألف الصلاة والسلام. ماكو حل غير الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج.